إله إلا الله. كيفاش نحضروا رواحنا لشهر سيدي رمضان؟ ناخذوا قضية الشهر، نحبوا ال congélateur، ناخذوا النيبان ودبش جديد ومعون جديد، نتلهاو بالصغار، ناخذوا لهم الدبش والكنافه. كنافه مهمة برشا في شهر سيدي رمضان. نقص شوية برشا حس. شهر رمضان هو شهر الصلاة والصيام، هو شهر الرجوع الربي، وإذا مهم أن يكون عندنا قواعد صحيحة وسليمة وصحية. أول حاجة نشبعوا بالنوم، ما يصيرش كان قمنا مخر، ما يصيرش كان مشينا مخر للخدمة، وبعديك كان حد غشك في الخدمة ما يصيرش لو كان قلت له كلام يقلقوا، على خاطر أنت عندك حشيشة رمضان. الخدمة ما تكثروش منها، تخدموا شوية برك خاطركم تعبين، تروحوا للدار قيلوا على بكري وما فيها باس، كان مولا بيتكم يتلهي هو بالماكلة وبالصغار وما يقلقوكمش. توصي باش يقيموكم قبل شقان الفطر بشوية، وكي تجي باش تتعشى تاكل ما تيسر من الاكل. بعد العشاء فما قواعد مهمة جدا. بعد العشاء مثلا يلزم تعمل شيشة مع الاصدقاء في قهوة، ترحش كبه مهم، تلعب شوية كارتة، تعمل برشا جو وتقعد ما تيسر من الوقت في القهوة. وبعديك فما حاجة مهمة جدا في عادتنا، انك تمشي تتسحر وتاكل ما تيسر من الاكل. وما فيها باس كان تعاوني شوية. نمشي نصلي خير.